السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ مرحبا بكم عندنا في مراكش الخوت. مرحبا بكم كاملين من طنجه حتى القويره. انا الله مبارك، جينا نشاركوا معكم هذا الخير تبارك الله اللي كاين في مراكش. ها كاين الشامبينيو تبارك الله، هو كاين هذا المقطع هذا، وكاين الشامبينيو، وكاين طريح اللي هو orange من الداخل، وكلشي الحمد لله كاين. اي حاجة خصاتكم مرحبا بكم. كاين champignon portobello قهوي، كاين شامبينيو بيض، كاين هاد الجدر الكرافس ديال الخارج، كاين les endives، كاين les asperges، كاين ال cornichon تبارك الله هو مليح، كاين هاد الجدر ديال الكرافس، كاين هاد القرعة الصايه. الحمد لله كلشي كاين، ها الخير موجود تبارك الله. اللي بغى يجي عندنا مرحبا بك. كاين هاد chou de Bruxelles، كاين سكينجبير، كاين الكبال، كاين اللوبيا مونجطو، كاين الخرقوم، كاين هاد الفليفلات حلوين وزوينين في البيتزا، اللهم بارك. اي حاجة خصكم اخوت مرحبا، مرحبا بكم. وندوز لكم دابا التويسير تشوفوها. الحمد لله كلشي كاين في التيسي. انا اللهم بارك، الخرقوم، السكينجبير، الثومه منقيه، الخوخ الشهديه. هذا التاريخ تاع 19 18 4 2025. كاين la mangue avion، كاين المشيميشات، كاين الهنديه، كاين بوعويده ويليام، كاين العنب ابيض، كاين ال dragon، l'avocat. الحمد لله اي حاجة تشهيتو راه كاينه عندنا، ومرحبا بكم الخوت. كاين مزاح الناشي، كاين من السويله حتى هي راه مليحه، كاين الكانطالا هو تبارك الله اللوز، كاين حب ملوك، كاين الفاكهة les anneaux. ومرحبا بكم الخوت، اي حاجة خصكم مرحبا. اما كاينين المليحه الخوت وراستو دابا ما كاين ان شاء الله اي حاجة بغيتوها تلقاوها ان شاء الله. جينا ثاني ان شاء الله، كاين من الصفر، كاين البرقوق احمر، كاين البرقوق كحل. ومرحبا بكم الخوت، محلكم هذا حنا كاين في سوق حي الحسن في مراكش، والتوصيله كاينه الخوت. نمره 076 66 38 94.